j'espère que vous allez bien. Bon, غادي ندخلو direct عنا un exercice تاع les matrices. جمعت ليستو exercice 3 فيش تي دي كاس. L'essentiel l'exercice يقول لنا عنا طاونا une matrice قالوا لنا حسبوا a puissance 2 ou a puissance 3 ou a plus a puissance 2 plus a puissance 3. بون هادو ساهلين رانا دايرينهم. هادي ديروها a فوا ا وتحسبوا ضرب تاع دو ماتريس. هادي ديروها ا فوا ا بويسونس 2 اللي هي هادي اللي تكونوا قيسوها تضربوا وهنايا تجمعوا لي ماتريس تاعكم سهله مهله. عندنا لا كيسيون كي سبوز اللي هي شويه صعيبه. لا كيسيون 2 اللي قالك اكسبريمي نكتبها لكم exprimer a moins 1 en fonction de a puissance 2 a et i3. زعما خاصهم لا ماتريس انفيرس دو a. الحاجه الاولى اللي غادي نستنتجوها هي كي غادي نحسبوا هادي غادي نكتبها لا ماتريس a plus a puissance 2 plus a puissance 3 لقيناها موان 2. لقيناها من هذا الشكل. كي تلقوا اون ماتريس من هذا الشكل سموها اون ماتريس ايدونتيك. كيفاه؟ غادي ندير لكم مثال. غادي نقول عندي اون ماتريس سي ولا جو سي با درت سي فوا بي ولا جو سي با خرجت لي عندي اون ماتريس من هذا الشيء. غادي ندير باغ اكزومبل 4 4 4 والباقي سي دي زيرو. هذا انا نسميه الواد تاعهم يكون لو ميم شيفر. باغ اكزومبل عندي هنا 1 1 1. دروك هادي نقولها اون ماتريس ايدونتيك. تساوي هذا عندنا قانون واش يقول لك نكتبه بالاحمر بيسكو قانون يقول باللي لا ماتريس فوا سا ماتريس انفيرس سي سون ايدونتيك اللي هو ايغال 1. هنا مضروبه في واحد. هذا القانون يقول لك هاك. اذا انا عندي اون ماتريس كيما هاد في هاد لوك. هذا قانون عام اون جينيرال. كيما هنايا هاد لا ماتريس كيفاش غادي نكتبها؟ غادي تجيني ا فوا ا موان 1 ايغال موان 2 اي. لو شيفر اللي عندي في الواد هو اللي ينضرب في الاي. اسكو فهمتوا؟ الشيفر اللي عندي في الواد هو اللي نضربوه في الاي. كيما هنايا هادي اللي كنت دايره 4 تما ندير جو سي با. هادي نقولوا اون ماتريس سي تما ندير سي فوا سي موان 1 ايغال 4 اي. سي بون. اذا كان عندي هنا 1 ليسونسي شوف الشرط الواد يكون لو سول شيفر والباقي غير زيرويات يكون هنا لا بغا واحد صاي ماشي اون ماتريس ايدونتيك. لازم هادي نفهموها بيان. بون حنايا هادي استنتجناها كشفنا هادي وهما في السؤال تاعنا عطاونا اي 3 سميها لهم كيما بغاو. ليسونسيال سي لا ماتريس ايدونتيك. هذا هو الساس. ايا هادي نسحقوها. وعندنا من هذا القانون العام غادي نخرجوا حاجه واحده اخرى. واش تقول من هذه غادي باين نخرج الا باسكو هما مش مسحقين ا بيسونس 3 تما لازم نخرج منها الا عامل مشترك. خرجوا ا منهم كاع عامل مشترك. ليسونسيال هنا يكون نخرج الا واش هي غادي تجيني ا هي اي فوا ا باسكو هذه من جبناها هنا يكون هذا نهودوه غادي تجيني ا ايغال اي سور ا موان 1. ا موان 1 كي نطلعها تولي ا. ليسونسيال جيسبر كو هذه راها مفهومه. غادي نخلو هذه حدانا ونكتبو هنا. خلو هذه هنا. اش قالوا لنا دروك؟ انا تما في العباره تاعي استنتجت لهم باللي a plus a puissance 2 plus a puissance 3 c'est une matrice identique de moins 2. استنتجناها لهم هذه بيسكو لا ماتريس خرجت لنا هاك. سي بون. وحنا هذا القانون نستحفظوا به لنفسنا
بون هما قالوا لنا مسحقينش الأ بويسونس 3. أنا نجبد الأ عامل مشترك. بون غادي هما راهم قالبينها نكتبوها كيما بغاو هما أ بويسونس 3 اللي قالوا لنا حسبوها حسبناها هاك تسمى موان 2 اي 3. نجبد الأ عامل مشترك أ بقى أ بويسونس 2 بقى أ وهنا تبقى اي 3. جبناها من هادي باسكو ا ايغال اي فوا ا تسمى كي انا جبت تسمى هنا يكون غادي نبغي ننشر ا فوا اي 3 تعطيني ا. ما درنا والو هنا موان 2 اي 3. اسكو قالوا لنا هما هنايا موان 2 اي 3 نون قالوا لنا اي 3. نقلع الموان 2 دونك تجيني ا هنا نقسم على الموان 2 تجيني موان 1 demi. J'ai moins 1, 2 et 3. Et 3. حد الآن نورمالمون راها واضحة كان حتى مشكل. دروك شرع عندنا هادي وعندنا هادي. غادي ندير هو قالك بلي بويسكو هنا عندي بويسكو عندي اون ايغاليتي غادي ندير غادي نقسم هادي على هادي غادي تجيني غادي نتخلص من هاد الأ نتخلص منه دونك غادي تجيني موان 1 دومي أ بويسونس 2 موان 1 دومي أ موان 1 دومي اي 3 sur égale i3 sur a. بون هنايا غادي ندير تبان لي الحياة بيضة بزاف. بون هنايا غادي نقسم هادي على هادي تما غادي تبقى لي موان 1 دومي a puissance 2 موان 1 دومي a موان 1 دومي i3 égale i3 sur a. هادي باش غادي نعوضها غادي نروح للقانون اللي قلنا ا فوا ا موان 1 هي ايغال اي يسمى اي سور ا غادي نقسم تما ا موان 1 ايغال اي سور ا. اوني داكور وهادي او ميم طون هي ا موان 1 ايغال اي فوا ا موان 1 وثاني ا ايغال اي فوا ا اللي خدمنا بها قبيل. هادو كاع خرجناهم غير من هذا غادي نروح نعوضها تما جاتني ا موان 1 ايغال موان 1 موان لقينا l'expression de a moins 1 en fonction de a au carré a et i3. لقينا l'expression تاعنا après قالوا لنا déterminer a moins 1 تما عطوني تما a moins 1 c'est une matrice. on est tous d'accord تما غادي نلقاها هكا. انا هادو كيفاش نعمرهم هادي راها ساهله كيما مدارين نديرو راها موان 1 دومي دوك نعاودوها هنا تما راها موان 1 دومي ا او كاري اللي حسبناها في البدايه ما طاوناش نحسبوها بوغ غيان. غادي نكتب لا فالور تاعها لا ماتريس بلوتو تما موان 2 moins 1 moins 1 0 moins 2 moins 2 1 moins 2 1. راني غير نعوض هنا عشان ندير راني نعوض في هاد الكتبه هذا مكان موان 1 دومي بعدا عندي موان 1 دومي ا موان 1 دومي ا اللي هي 1 2 3 0 0 1 moins 0 moins 2. بون باش نلقو اي 3 باش نعوضوها في باش نلقو اي 3 ونعوضوها في التعويض اللي درناه تاع هاد العباره
هاد العبارة اللي لقيناها حنا كاع قبيله قلنا بلي a puissance 3 plus a puissance 2 plus a égale moins 2 i3 donc i3 égale هادو sur moins 2 هادو مقسومين على moins 2 تما مضروبين بموان ان دومي. وحنايا عندنا في هنايا عندنا موان ان دومي اي 3 دونك غادي كي ندير موان ان دومي اي 3 هنايا هادي نزيد نقسمها على موان ان دومي تولي لي بلس 1 sur 4 ومن بعد موان ان دومي اي 3 اي 3 اللي هي لا ماتريس ايدونتيك اللي راها عندنا ثم عاود نديرو موان 2 موان 2 موان 2 0 0 0 0 اي هادو كاع نحسبوهم كيما تقدروا تحسبوا كل وحده وحدها هادي وهادي وهادي ومن بعد كي نتجمعوهم كيما كنا نجمعوا غادي تلقوا موان زان تلقوها 0 موان 2 للناس اللي بغات تحقق 1 دومي موان 1 دومي 1 دومي 0 1 0 ونقدو نكونفيرمو هضرتنا بلا بالكازيو مي بون ماش عندنا الوقت. هنا نقدروا نجبدو ان دومي عامل مشترك باش تجينا سهله ولا ما جبدناهاش اوني ماناش غالطين في ان دومي دونك هنا تقعد 0 هنا يبقى موان 4 هنا يبقى موان 2 وهنا يبقى موان 1 بلوتو يبقى موان 1 هنا يبقى ثاني موان 1 1 0 2 0 et j'espère que فهمتوا et à la prochaine